ايوا دابا ديك الشناقه اللي كانوا كيوجدوا باش يطحنوا المغاربة ويبيعوا الحواله بمليون وجوج مليون، سيروا دابا. هاد العام هذا غنبيعوا لماتكم القرون ب 40000 القرون. نبيعوا لهم كونكرون ب 2000 درهم وسير دابا انت. علفوهم. شوية عليك شوية، ها شا سخونة. شناقه. بيعوهم الجزائر. روحوا اكلوا شوية العراسات انقطعوا العيد، رب العالمين والملك ديالنا قال لك ما كان لا عيد لا والو. شناقه، واحد قال شريت 100 حولي. ولد عمي. راه الحاوله خصو يتباع لك ب 7000 درهم، تينا اللي شاري الايفون بمليون ونص. هاي الايفون بمليون ونص والحولي غيبقى عندك ويتربى بعزك وتزيد. 10 ايام وحنا كنوكلوه بالخدام، ناعس معاه، جالس معاه، فياق معاه، بحال اللي كنربوا الدراري. ومازال غدي معاك للمدرسة والحمام وغيكبر يبقى هو يخدم عليك. كنت شاري تليفون بجوج ملايين وما قالتش يشري حولي حتى ب 6000 درهم. راه الرجله راه مشات الرجله مع مواليها. غيبرد على قلبك العشير اخي، هاد العام غتشوي معاهم شوية شويه. بيني وبينك هاد الحول في غالي ب 6000 درهم، هذا خاصنا نقولوا فيه جملين بحال التليفون هذا، الايفون هذا راه. الحق الايفون كيصور وكيهضر وكيصوني، كيفاش غير كيبعبع، عاش الملك. هذاك اللي كيقول انا ما عندي باش نعقد، اللهم افقرنا واغنيهم. يخدم على راسو. اللهم خذ مننا وديهم. استنى الدولة تعطيك الدعم، انت بغات تعطيك الدوله؟ اللهم شلحنا وغطيهم. سير تخدم على راسك. اللهم انفخنا وفسيهم. تضل راقد وتبات راقد الحق العيد غالي. ما نجاوبوش. والله الا كانوا عندي الفلوس، والله الا كانوا عندي الفلوس. سير تخدم على راسك. شفت المغرب اللي مش هتذبح السنة دي في عيد الاضحى؟ من البارح مليت من اعلان الغاء شعيرة الذبح. علم الله كيصبح اليوم مسكين. والقيامه نايض. احمد يا خزر الحولي حتى العام الجاي ان شاء الله. كودناها على والدين امه، كودنا عليه لك الخطة غادا مزيان. خطه مزيان، خطه. نكنا والديه نكناه. يلا دابا يا سير شوف شكون اللي غيجيب لك فلوس اخرين دابا. ناري على عركه. شحال الثمن؟ شحال؟ 2500 درهم الاخوان، 50000 ريال. 2500، تبارك الله. الله يرحم الوالدين. ما شاء الله، هذا الشراء راجع على الخوت، تبارك الله. ودابا بالنسبة لهذا الشيء اللي داروا ديال العيد الغلم شاف الله يرحمه، يعني بالنسبة لي انا رانا كسيت وعندي الغلم، دابا تيبان لي بان الغلم السلامة عليها. يعني شنو خاص شي داعم ولا شي حاجه؟ هادو لا ما بعناش هادو ما غاديش نديو العلف، باش غنديو باش غنخلي. هي العيد تمنع في المغرب. المغاربة فرحانين ناشطين ماشطين، كلشي تيشطح. خرجوا الجزائر كامل الشارع، باع باع باع، المرادية باع، قناة النهار باع. ما بقاش البكا ولا التبعبيع باع. هذا النداء كاع خاوتنا المغاربه، قال لك امير المؤمنين يهم بعدم اقامه شعيرة العيد السنة. وهذا أمر غير عادي، يعني لا يحق لأي ملك أو أي رئيس يتدخل في العلاقة ما بين العبد وربه. مش ممكن، ما شفتش في الدنيا شعب بيحقد على شعب آخر زي الشعب الجزائري. تحية عمي تبون اللي يفهم الشريعة، اللي يفهم الإسلام، اللي ما تطبعش يا المتبعين. Viens voir ce qu'on prépare. Une explosion de saveurs à chaque bouchée. Des plats que t'as jamais goûté. Un voyage au Maroc sans bouger. Viens chez Moroccan Stop, Moroccan Stop. Les épices qui dansent, le miel qui coule. On fait tout maison, rien n'est nul. On est les meilleurs, c'est bien connu. Chez nous t'as qu'une envie, revenir. Tagine, pastillas, couscous doré. Tu veux du goût, on est prêt à régaler. Tout est parfait, tout est carré. Viens donc goûter, tu vas t'envoler. Viens chez Moroccan Stop, Moroccan Stop, Moroccan Stop. On étale la pâte, on dresse les les plats. Un festin d'or sous mille lumières. Chaque détail une création. Ici c'est l'amour et la précision. Les épices qui dansent, le miel qui coule. On fait tout maison, rien n'est nul. On est les meilleurs, c'est bien connu. Chez nous t'as qu'une envie de revenir. Tagine, pastilla, couscous doré. Tu veux du goût, on est prêt à régaler. Tout est parfait, tout est carré. Viens donc goûter, tu vas t'envoler. Viens chez Moroccan Stop, Moroccan Stop, Moroccan Stop. وما دخلك انت ايها الكرغولي، ما دخلك انت؟ والأغرب من ذلك يا إخوان أنه في دول كافرة لم يلغوا شعائر المسلمين. شحال من واحد وحل مرتي بيا ولا شنو؟ لو حدك شرب الخل على السكر باش تجيب حل. انا بغيت نعرف مالكم. هذاك ملك البلاد وقرار قرار ملك البلاد. واش دخلك حنا نلغيو العيد ولا نديرو العيد؟ داكشي شغلنا. ده خطاب امير المؤمنين ملك المغرب لشعبه بس. السبب وراء الإلغاء هو أن المملكة المغربية فقط حبت تركز على الملاعب اللي تبني فيهم الكأس الإفريقية، وخاصة ملعب الجزائر، لأنه الجزائريين متعودين على ملاعب كبيرة، فحبت تدير حاجة كبيرة تليق بالجزائريين برك. هذا ما كان. وابني كلخون وابني سردون وابني نعجون واش غادي نقول لكم؟ واش حنا كندخلوا في الشؤون الداخليه ديالكم؟ الوحيد اللي من حقه يعقب على هذا الامر هو الشعب المغربي والحكومه المغربيه والملك محمد السادس، دي حاجه تخصهم هم. ربي يكون في عونكم اهل المغرب، وربما تكون هذه المره يكون كاين احتجاج. انتم مالكم يا ناري؟ واش كنتو نعيدوا بكم؟ جلالة الملك خاطب الشعب المغربي ديالو في رسالة موجهة للشعب ديالو في امر يهم البلاد وشعب البلاد. انتم اش حرك شطاطكم؟ هذا القرار ديال الغاء عيد الاضحى كيخصنا حنا مغاربه. هذا امر داخلي بالمغرب. ما فهمتش اشنو دخل حمارهم لاسبوع الفرس؟ واش هاد الناس تيعنيهم هذا القرار هذا ديال الملك ديال المغرب امير المؤمنين اللي اتخذوا بخصوص المغاربه؟ واش تيهمهم؟ الخبر ده يخص المغاربه بس، صح؟ المفروض ان هو لا يخص حد تاني خالص. هذه سياستنا، هذه بلادنا، هذا ملكنا، يقرر يحيد يحط يزيد، هذاك شغلو، هو حاكم البلد. واش كتعرف شنو هو حاكم البلد؟ ملك يخاطب الرعية ديالو، وحنا كنقولوا سمعا وطاعة لصاحب الجلالة محمد السادس نصره الله. لأن الملك هو الشعب والشعب هو الملك، والملك يتصنت للشعب وتمشي مع الشعب. البارح نتوما كتهضروا على الأضحية د العيد، ياك؟ مزيان. حنا صاحب الجلاء هب بنا أنه هاد العام ما نعيدوش. فريد، شحال موجد لينا السي فريد هذا العام هذا ديال الحولي ديال العيد ان شاء الله؟ 700 ان شاء الله باذن الله. 700 حولي. أيوة. فيها الكبير، متوسط والصغير، يعني على قد الانسان، على قد اللي بغى يتقدم من عند خويا فريد مرحبا. شي اخبار على السي فريد؟ الله يجازيكم بخير. سرط الله عليه، شوفوا كيبات كيصبح كربات كيبعبع. ناري انا متاكده بان كاع الكسابه شاريها باش باغي انا ربحت انا ديك 50 درهم ولا 300 درهم كاع في الراس. اما دابا دركا هي فين غادي كتصبح؟ باش ما بعناه راه كاين الخسائر.